طلعوا ال moral و la vitamine C ب une tarte au citron كيما هادي. اروحوا نحضروها كيف كيف. في un bol حطوا 250 غرام تاع الفرينه، زوج ملاعق كبار تاع السكر ناعم ما يعادل 60 غرام، ملعقة صغيرة خميره كيميائية ورشه تاع الملح. خلطوهم وضيفوا 125 غرام مارغرين بحرارة الغرفة. بسوهم مليح ما بين يديكم حتى تدخل هذيك la margarine في كامل الفرينه. ضيفوا حبه تاع البيض ولموا. الا ما تلمت لكمش قطروا لها شوية قطرة تاع الماء غير باش تتلم. بالكو تجروها، خلوها تريح ساعة في الثلاجه. للكريمه نسحقوا 400 مليلتر تاع الحليب اللي هما زوج كؤوس، حطوهم فوق النار يسخنوا مليح مع قشور ليمون. وفي un bol حطوا زوج حبات تاع البيض، 60 غرام تاع السكر و30 غرام تاع la maïzena. خلطوا مليح وضيفوا عصير تاع زوج حبات قارص وضيفوا له هذاك الحليب مع قشور القارص اللي يكون سخن مليح. خلطوهم مع بعضهم وحطوهم فوق النار حتى يعقدوا. حطوا لها ملعقة كبيرة تاع زبدة وغطوها en contact هكا باش ما نديرلكمش القشره. حلوا العجين تاعكم بعد ما ترتاح وجيبوا ال cerceau اللي راح ديروا فيه، cerceau تاع 23 سنتيمتر. العجينة راح تقعد لكم ديروا بها الاطراف و même ديكوريو بها. ما تنساوش تلصقوا مليح الاطراف هكذا باش ما تخرج لكمش الكريمه. الكريمة بعد ما تبرد راح تجمد شويه، حركوها غير بال fouet راح تطلق روحها. حطوها فوق العجينة ديالكم، حبطوا الاطراف بهذا الشكل وجيبوا العجينة اللي تكون قعدت لكم، سكرفتوها من الفوق باش ديروا décoration مع لوز effilé ودخلوها طيب على 200 درجه. وهذه هي النتيجه، بصحتكم.